اهلا بكم معنا وليد الركراكي صانع هذا الانجاز الكبير. اهلا بك سي وليد، الف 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 مبروك. دائما عندك جملة تقولها: ما درنا والو. الان اسمح لي نقول لك درنا بزاف. لا، درنا بزاف الصراحه. حتى حنا بدينا la Coupe du Monde بكرواتيا وشفتوا دابا الناس اللي كانوا كيهضروا، حنا وكرواتيا في demi-finale. كنت قلت حتى حنا في ال groupe اللي ديال الموت، حتى واحد ما بغى يقبلها، كاملين كانوا كيقولوا علاش مع كرواتيا رجعوا لور. عندنا style de jeu ديالنا خصهم يقبلوها الناس، كنتقاتلوا، كنعرفوا شنو كنديروا، tactiquement واقفين، حتى واحد مازال ما جبرش les solutions. Donc هما اللي خصهم يعرفوا كيفاش يديروا معنا. اللي المشكل اللي عندنا دابا هي les blessés. باش تدي Coupe du Monde، باش تزيد القدام، خصك un effectif. واليوم ما كانش اكرد، ما كانش مزراوي. ملي كتشوف الدراري اللي دخلوا اليوم تقاتلوا، هذه المهمه. درنا واحد العائلة اللي كبيره، البلاد حتى هو معنا، داروا النية بحال اللي كنت كنقول لهم. شفتي encore ال poteau، خصهم يثيقوا فينا. قلت غنعاودها، دابا خصنا نرتاحوا. اللي درناه ما يمكنش، يمكن تسال ال Coupe du Monde غنعرفوا شنو درنا. Mais اللي فرحانين حنا هي l'Afrique، زدنا ال demi-finale المرة الاولية في حياتها. كان المغرب هي الاولية اللي كانت دارت تخرج من les poules، دابا المغرب اللي دارتها في ال demi-finale. تلقيت انتقادات كثيرة على كلام كنت قلتي على نصيري. نصيري اليوم هو اللي اهلنا. لا، نصيري ديما ثقت فيه. شوف، باش نكون قاصح مع المغاربه، عمري ما ديتها فيهم. علاش؟ الكره عندهم la passion في الدم، هاك ديما كيهضروا في الخوا، كيبغيو يديروا شي حوايج اللي ماشي مزيانه في الصلاح ديال المنتخب. الولد اليوم encore ماركا، كيتقاتل، عنده le style de jeu ديالو، ولد البلاد بحال اللي قلت، عاوننا. واليوم سبحان الله رد لي ديك الثقة اللي حطيت له وحنا غاديين هكا. دابا خصنا نفكروا باش نريكوبيريو مزيان، باش ان شاء الله في demi-finale نكونوا في المستوى ديالنا. عندي طلب، نبوس هذا الراس قبل ما تمشي. لا لا، الله يحفظك. هذا الراس. شكرا. شكرا جزيلا اليكم، مرة اخرى في الاستوديو.